أهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام في حلقة جديدة من برنامج صحتك في معلوماتك. في كل أسبوع نسعى لتقديم أحدث المعلومات الصحية والموثوقة التي تمكنكم من اتخاذ قرارات أفضل بشأن صحتكم ورفاهيتكم. اليوم سنتناول موضوعا شديد الأهمية، خاصة عندما يتعلق الأمر بصحة أطفالنا. سنتحدث عن مرض قديم ولكن لا يزال يشكل تهديدا حقيقيا، وهو السعال الديكي أو ما يعرف طبيا بالشهو. هذا المرض ورغم توفر اللقاحات الفعالة إلا أنه يعاود الظهور في بعض المجتمعات، مخلفا وراءه مضاعفات قد تكون خطيرة خصوصا على الرضع والصغار السن. هدفنا اليوم هو تسليط الضوء على هذا المرض وكيفية انتشاره وأهم سبل الوقاية منه، خاصة التوعية بأهمية التطعيم. فابقوا معنا لتتعرفوا على كل ما تحتاجون معرفته لحماية أحبائكم. ما هو السعال الديكي؟ الشهوق. السعال الديكي هو عدوى بكتيريا شديدة العدوى تصيب الجهاز التنفسي، يسببه نوع من البكتيريا التي تسمى بكتيريا البورديتيلا الشهوقية. هذه البكتيريا تلتصق بالبطانة الداخلية للمسالك التنفسية وتنتج سموما تسبب في تورم والتهاب، مما يؤدي إلى سعال عنيف لا يمكن السيطرة عليه. من هم الأكثر عرضة للإصابة والمضاعفات؟ يمكن أن يصيب السعال الديكي أي شخص في أي عمر، لكنه يشكل خطرا خاصا على الرضع الذين تقل أعمارهم عن 6 أشهر، خاصة أولئك الذين لم يتلقوا جرعات كافية من اللقاح بعد. هؤلاء الرضع هم الأكثر عرضة للإصابة بمضاعفات خطرة قد تهدد حياتهم، مثل الالتهاب الرئوي، انقطاع التنفس، التشنجات أو حتى تلف الدماغ الدائم، وفي بعض الحالات النادرة قد يؤدي إلى الوفاة. الأطفال الصغار، كبار السن، الأشخاص الذين يعانون من ضعف في الجهاز المناعي. كيف ينتشر السعال الديكي؟ السعال الديكي شديد العدوى وينتشر بسهولة كبيرة. ينتقل عن طريق القطيرات التنفسية عندما يسعل أو يعطس الشخص المصاب. تنتشر قطرات صغيرة تحمل البكتيريا في الهواء، ويمكن لشخص آخر أن يستنشقها ويصاب بالعدوى. الاتصال المباشر، لمس الأسطح الملوثة بالقطيرات ثم لمس العينين أو الأنف أو الفم. غالبا ما ينتقل المرض إلى الرضع الصغار من أفراد الأسرة الأكبر سنا أو مقدمي الرعاية الذين قد لا يدركون أنهم مصابون بالسعال الديكي، حيث قد تكون أعراضهم خفيفة أو غير نمطية. أعراض السعال الديكي 3 مراحل مميزة. تظهر أعراض السعال الديكي إلى إعادة حوالي 7 إلى 10 أيام من التعرض للبكتيريا، وتمر ب3 مراحل مميزة. أولا، مرحلة الزكام تستمر لمدة أسبوع إلى أسبوعين. الأعراض تشبه نزلات البرد العادية، سيلان الأنف، عطاس، حمى خفيفة، وسعال خفيف متقطع. ويصبح السعال أسوأ وأكثر شدة. تتميز هذه المرحلة بنوبات سعال عنيفة ومتكررة، غالبا ما تنتهي بصوت شهيق مميز يشبه صوت الديك عند محاولة المريض استنشاق الهواء بعد السعال. قد تؤدي نوبات السعال إلى القيء والإرهاق الشديد وإزرقاق الوجه بسبب نقص الأكسجين. بين النوبات قد يبدو المريض طبيعيا. ثالثا، مرحلة النقاهة تستمر أسابيع إلى أشهر. يبدأ السعال بالتحسن تدريجيا، ولكن نوبات السعال قد تعود مع التعرض لمهيجات الجهاز التنفسي أو عدوى الجهاز التنفسي مرة أخرى. تكون هذه المرحلة أقل عدوى بكثير. يجب الانتباه إلى أن الأعراض في الرضع قد لا تكون واضحة أو نمطية. قد لا يصدر الرضع صوت الشهيق المميز، وبدلا من ذلك قد يعانون من انقطاع التنفس أو إزراق الجلد. التشخيص والعلاج. التشخيص يعتمد التشخيص على الأعراض المميزة، خاصة صوت الشهيق في المراحل المتقدمة، بالإضافة إلى الاختبارات المعملية التي تشمل المزرعة، أخذ مسحة من مؤخرة الحلق أو الأنف لزراعة البكتيريا. اختبار PCR للكشف عن الحمض النووي للبكتيريا من مسحة الحلق أو الأنف، وهو الأسرع والأكثر دقة. اختبارات الدم للكشف عن الأجسام المضادة للبكتيريا، وتكون مفيدة في المراحل المتأخرة. العلاج. المضادات الحيوية هي العلاج الأساسي للسعال الديكي. تكون أكثر فعالية إذا بدأت في وقت مبكر من المرض، خلال الأسبوع الأول أو الأسبوعين الأولين. يمكنها تقليل شدة الأعراض ومدة العدوى. الرعاية الداعمة في الحالات الشديدة، خاصة لدى الرضع، قد يتطلب الأمر دخول المستشفى لتوفير الأكسجين، شفط المخاط، وتغذية المريض بالسوائل لمنع الجفاف. العزل. يجب عزل المرضى المصابين بالسعال الديكي عن الآخرين لمنع انتشار العدوى، خاصة خلال الأسبوعين الأولين من المرض حتى استكمال 5 أيام من العلاج بالمضادات الحيوية. إحصائيات عالمية ومحلية حول السعال الديكي. دعونا نلقي نظرة على بعض الأرقام التي توضح أهمية هذا المرض على الصعيد العالمي. تقدم منظمة الصحة العالمية أن السعال الديكي يسبب سنويا ما يقرب من 16 مليون حالة إصابة وحوالي 195 ألف وفاة حول العالم، معظمها بين الرضع والأطفال الصغار في البلدان ذات الدخل المنخفض. على الرغم من التغطية العالية
للقاحات في العديد من الدول، إلى أن الأرقام تشير إلى عودة ظهور المرض بشكل دوري، ويعزى ذلك جزئيا إلى تضاؤل المناعة بمرور الوقت ووجود جيوب لم يتم تطعيمها بشكل كاف. في مناطق مثل أوروبا والولايات المتحدة شهدت السنوات الأخيرة ارتفاعا في حالات السعال الديكي بعد فترة من الانخفاض. فمثلا في الولايات المتحدة سجلت مراكز السيطرة على الأمراض والوقاية من CDC عشرات الآلاف من الحالات سنويا في بعض السنوات، مع مئات حالات دخول المستشفى وعشرات الوفيات بين الرضع. في الاتحاد الأوروبي تظهر تقارير المركز الأوروبي لمكافحة الأمراض والوقاية منها ارتفاعا في حالات السعال الديكي خلال الدورات الوبائية التي تحدث كل 3 إلى 5 سنوات، مع ارتفاع ملحوظ في الحالات في عدة دول أوروبية مؤخرا. هذه الأرقام تؤكد أن السعال الديكي ليس مجرد مرض من الماضي، بل هو تهديد صحي مستمر يستدعي اليقظة والالتزام ببرامج التطعيم. الوقاية هي المفتاح لمكافحة السعال الديكي، واللقاح هو الأداة الأكثر فعالية للقيام. يعطى هذا اللقاح كجزء من برنامج التطعيمات الروتينية للأطفال، يوصى به للأطفال في عمر شهرين 4 أشهر إلى 6 أشهر، ثم جرعة معددة في عمر 15 إلى 18 شهرا، وجرعة أخرى في عمر 4 إلى 6 سنوات. يوفر هذا اللقاح حماية ممتازة للأطفال ضد الأمراض الثلاثة: الدفتيريا، التيتانوس والسعال الديكي. لقاح السعال الديكي المعزز للبالغين والمراهقين. الحماية التي يوفرها لقاح الطفولة تتضاءل بمرور الوقت، لذلك يوصى بجرعة من لقاح TDAP للمراهقين عادة في عمر 11 إلى 12 سنة، والبالغين. هام للحوامل، يوصى بشدة أن تتلقى النساء الحوامل جرعة من TDAP خلال الثلث الثالث من الحمل بين الأسبوعين 27 والسادس والثلاثين. هذا التطعيم ينقل الأجسام المضادة إلى الجنين، مما يوفر حماية جزئية للرضيع في الأشهر الأولى من حياته قبل أن يتمكن من تلقي لقاحاته الخاصة. هام لمقدمي الرعاية، يوصى به أيضا لأي شخص سيكون على اتصال وثيق بالرضع الصغار مثل الآباء، الجدد، الأجداد، مقدمي الرعاية. تذكر التطعيم لا يحمي فقط الفرد، بل يساهم في بناء مناعة القطيع، مما يحمي فئات الأكثر ضعفا في المجتمع مثل الرضع الذين لم يتلقوا لقاحاتهم بعد. في ختام حلقتنا اليوم من صحتك في معلوماتك، نأمل أن نكون قد سلطنا الضوء بشكل كاف على مرض السعال الديكي الذي وإن بدا مرضا من الماضي إلى أنه لا يزال يستدعي يقظتنا واهتمامنا. لقد رأينا معا كيف أن المعرفة الدقيقة بأعراضه وطرق انتشاره والتزامنا ببرامج التطعيم هي خط دفاعنا الأول والأقوى لحماية أطفالنا ومجتمعنا. تذكروا دائما أن صحة أطفالنا مسؤوليتنا جميعا. لا تترددوا في استشارة طبيبكم أو مقدمي الرعاية الصحية للحصول على أحدث المعلومات حول التطعيمات وجدولها، ولأي استفسارات تتعلق بصحة أطفالكم. فصحتنا في معلوماتنا، وقدرتنا على التعاطف والفهم هي جزء لا يتجزأ من مجتمع صحي وسليم. نشكركم على حسن المتابعة، وإلى لقاء قريب في حلقة جديدة من صحتك في معلوماتك. دمتم سالمون وأطفالكم بصحة وعافية. مع تحياتي، كانت معكم المذيعة عائشة زاهي.